صباح الخير، يسعد صباحكم يا رب. كيفكن صبايا؟ شو أخباركم؟ رمضان كريم عليكم جميعا، ويا رب صيامكم مقبول وطاعتكم مقبولة إن شاء الله. رح أعمل لكم وصفة معروك عن جد بتجنن، كتير رح تحبوها بدون بيض. خلص إن شاء الله رح أعتمدها دائما. بالبداية حطيت كاسة حليب ونص كاسة مي دافية، مشان مي سخنة يعني عفوا، حتى تكون الحليب والمي سوا فاترين. بعد ضفت لها معلقة خميرة كبيرة، الخميرة الفورية استخدمتها، وثلاث معالق سكر. طبعا فيكم تزودوا السكر حسب الطلب، كل حدا حسب شو قد بيحب الحلاوة. أنا إذا بدي أعملها مرة تانية رح أضيف معلقة سكر كمان، بحس إنه رح يطلع أطيب. بنحركهم كتير منيح، وبنضيف لهم 3 معالق طحين، وبنضل عم نحرك لحتى نتأكد إنه الخميرة اشتغلت. بنشوف هذا الشي من الرغوة اللي بتصير. بعدين بنضيف الطحين بالتدريج. ضفت 5 كاسات طحين بالتدريج، وضفت لهم بالنسبة للمنكهات معلقة كبيرة محلب، طبعا هذا اللي بيعطي نكهة المعروك. وضفت كمان نص كاسة زيت نباتي، وتقريبا 3 معالق لبن اللي هو الزبادي أو اليوغورت حسب شو بتسموه بمدينتكم بلدكم، وكمان رشة ملح لحتى توازن النكهات وتظهر أكتر. بالنسبة للناس اللي ما عندهم المحلب فينكم تستخدموا فانيليا، بتعطي نكهة طيبة، بس طبعا المحلب هو اللي بيعطي النكهة الأساسية للمعروك، يعني بيعطيه نكهة مميزة وريحة حلوة كتير. اسألوا عن العطارين أكيد رح تلاقوها حتى لو الحب منه. هلا هو المحلب هو عبارة عن بذور نوع من أنواع الكرز. البذرة الداخلية بتكون صغيرة وناعمة، وبتنطحن بتصير مثل هذا الباودر اللي هلا حطيته. بنضل عم نقلب وبنضيف بها الطحين بالتدريج لحتى تصير العجينة معانا متماسكة، بس ما قاسية، يعني عم بتدبق، بتلزق بالإيد. فمثل ما شايفين أنا هون 5 كاسات ضفتن. أخذت العجينة ال5 كاسات كلهم، بس حسب الطحين بيختلف من بلد لبلد، يعني انتو وخبرتكم. أنا مشان هيك عجنتها على إيدي، ما عجنتها بالعجانة لحتى أحس يعني بالقوام أكتر. فمثل ما شايفين ضليت أعجنهم كتير منيح، بنعجنها تقريبا ل10 دقايق أو ربع ساعة لحتى تتماسك وتصير عنا العجينة متماسكة. بعدين بنحط زيت بالطاسة وبنخمرها يعني من ربع ساعة لأكتر. أنا خمرتها أكتر لأنه بأثناء تخميرها حضرت وصفة الإفطار كنت عم بعمل محاشي ملفوف. هون مثل ما شايفين بغطيها لحتى تتخمر منيح، وبحطها على جنب بمكان معتم وشوي دافي. يعني فيكم تفتحوا الفرن وتحطوها فيه حتى لو ما كان شغال. وبعد ما يتضاعف حجمها هيك ما شاء الله، شوفوا كيف صار يعني أضعاف الحجم. بلش بقى بالتشكيل. أنا عملت نوعين من المعروك. النوع الأول عملته مثل خلية النحل، كرات سادة ما حشيته أبدا. والنوع الثاني عملته بشكل جدلة الشعر، وحشيته تمر. بالنسبة للكرات تبع خلية النحل مثل ما شايفين كتير سهل تشكيلهم. بنحطهم ونصفهم بصينية، بنكون حاطين ورق زبدة أو دهنينة زيت، وبنحطهم على جنب لحتى يتخمروا بمرحلة تانية. كمان كتير مهم إنه المعروك يتخمر بمراحل، فمشان يطلع هش من جوا وطري، يعني تكون الحبة هيك كبيرة وهشة من جوا، ما يكون معجن. يعني هون بخمرهم برجع بغطيهم مرة تانية وبتركهم على جنب، بينما شكل الصينية التانية بيكونوا تخمروا وبحطهم بالفرن. طبعا الفرن لازم يكون محمى على أعلى درجة حرارة عندكم إياها. أنا حاطته 250 من فوق ومن تحت طبعا. ما بصير ندخل المعجنات على فرن بارد وإلا بتعضم معنا وما بتطلع طيبة. بالنسبة للشكل الثاني اللي بدي أحشيه،
صرت مد العجينة الأقراص، يعني بعد ما أعملهم بدهم بشكل دائري تقريبا، وأطويهم وأقطعهم بالسكين مثل ما شايفين بهذا الشكل. وبعدها صير دخل أول وحدة بهذا الشكل، بعدين صير دخل بالشكل العكس الحلقات اللي بعدها، كل وحدة بدخل الحلقة فيها وبفتلها لحتى يصير عندي شكل السنبلة أو جدلة الشعر، يعني الجدلة ما بعرف شو اسمها كمان بكل بلد. هون أنا قللت مروة ما طلعت عجوة، فصرت شيل حبات تمر وشيل اللب منهم وحطهم بقلبها. شوفوا شكلها ما شاء الله كتير كتير شكلها حلو وسهلة وما بدها عذاب أبدا. يعني أنا أول مرة بعمل هذا الشكل ومباشرة زبط معي من أول مرة، كتير حلو. وحتى فيكم تحشوها حشوات تانية، يعني فيكم العجينة تعملوا عجينة عادية تبع البيتزا أو تبع المعجنات اللي الفطاير وهيك شغلات، وتحشوها مثلا حشوة دجاج أو لحم أو جبنة. بتوقع إنه كل الحشوات بتناسبها وطيبة معاها. إن شاء الله راح أعتمدها يعني بأكلات تانية. يعني إذا حشيناها دجاج بتصير مثل الساندويش، يعني كويسة للشغل إذا بتاخدوها باللانش بوكس لكم أو لأولادكم للمدرسة، فما بيطلع منها شيء. إذا كانت محشية جبنة أو دجاج كأنكم ساندويشة ولافينها، كتير شكلها حلو راح يكون. وبالمعروف كمان شكلها كتير طلع حلو ومميز، يعني بتوحي إنه هي كتير بتعذب، بس بصدقا أبدا ما بتعذب، كتير سهل شغلها وممتع كمان. شوفوا قد ايه حلوة. وبالنسبة لهي كمان نفس الشي خمرتها على جنب لحتى يعني كمان تكبر شوي عندي. هون شوفوا هدول بعد التخمير بدهنهم بصفار بيض وحاطت له فانيليا. طبعا بفضل انه صفار بيض مع حليب، بتوقع كان طلع اللون لسه احلى. طبعا حليب وفانيليا بصير اللون أحلى، إنه هون صفار البيضة بياخد لون مباشرة، فما فيكن تتركون شوي زيادة بالفرن إنه يتحمروا كلياتهم. أما مع الحليب فلا، بصير في مجال إنه يتوزع اللون أكتر. إن شاء الله لما أعملهم المرة الجاية رح صور لكم إياهم كيف اللون رح يكون فرق. بس بالنسبة تخافوا من الزنخة، فأبدا أبدا ما في زنخة، وإذا خايفين حطوا معلقة خل أبيض. أما بالنسبة للتزيين فيكم تتركوهم هيك سادة، وفيكم تحطوا مثل ما أنا حطيت حبة البركة أو حبة السودا مع سمسم أبيض. يعني المعروك هو بنحط له هدول الاثنين سوا، ومثل ما قلت لكم بدخلهم على الفرن المحمى مسبقا، وبتركهم لحتى ياخدوا لون من فوق ومن تحت وبيكونوا جاهزين. بعد ما منطلعهم من الفرن مباشرة بندهنهم بقطر اللي هو الشيرة بالعراقي أو العسل أتوقع بالمصري والبلدان التانية. فبدهنهم ولازم يكون شوي سميك، ندهنهم فيه ومنغطيهم ونتركهم على جنب لحتى يصيروا طرايا، وخلاص بيكونوا جاهزين على الأكل. كتير طيبين، ريحتهم بتعبي البيت من بسبب المحلب، وكتير رح تحبوهم أكيد. يعني بنصحكم تجربوا هي الطريقة ممتازة جدا، وخصوصا للناس اللي عندها حساسية من البيض، فجربوها وادعولي. وهون لما طلعوا من الفرن شوفوا المنظر ما شاء الله لا قوة إلا بالله، بيجننوا. ريحتهم بتاخد العقل. نصيحة إذا بدكم تعملوهم حاولوا إنه يكونوا على الأذان لحتى تقدروا تصبروا وتتحملوا. الكاميرا بصراحة ظالمتهم، لسه لونهم على الواقع كان أحلى بكتير، بس يعني خيال الطعمة والله كتير كتير لذيذين. طبعا هذا خلية النحل كمان فيكم تحشوها جبنة، فيكم تحشوها تمر شوكولا، يعني الشي اللي بيحبوه أطفالكم واللي بتحبوه أنتو. طبعا كمان في حشوة الجوز الهند مع الزبيب وبياض بيض، بتخلطوهم سوا وبتحشوه فيها مع قطر كمان. كتير كمان بيعطوا نكهة طيبة، بصيروا مثل البريوش. يعني مثل ما عم لكم انتو عندكم حرية الاختيار بالنسبة للحشوات. فيكم كمان تبعوا خلية النحل بعد ما يستووا فيكم تقطعوهم وتحشوهم الشغلات اللي بتحبوها كمان أو اللي بحبوها أطفالكم من جبنة وخضار والقصص.
شوفوا هاي المسا بعد الإفطار، ليكوا اللون ما أحلاه من ورا، والطراوي كيف بجننوا ما شاء الله، كتير كتير طيبين. أما بالنسبة للإفطار فمثل ما قلت لكم كنت عم بعمل وقتها محشي الملفوف أو الكرومب. فهي الطريقة أنا بصراحة أول مرة بجربه فيها وكتير كتير حبيتها. بإذن الله من الآن فصاعدا ما رح أعمله إلا بهي الطريقة. فكنت غاسلة الرز ونقعته، رز مصري طبعا حبة قصيرة، وحطيت له اللحمة لازم تكون شوي مدهنة، وحطيت البهارات هي 7 بهارات: فلفل أسود، ملح، ليمون شوي، ونعنع وملح، وزيت نباتي طبعا. وحبيت أضيف من عندي معلقتين لبن زبادي كمان كتير كانوا طيبين. الحشوة تقريبا كتير بتشبه حشوة الورق العنب اللي السوري اللي بنعمله نحنا. فكمان ضفت تقريبا 4 مكعبات توم اللي عملتهم، كل مكعب عبارة عن سن تقريبا. كمان كتير مهم التوم بالحشوة، كتير بيعطي نكهة طيبة. وهيك والله قلبتهم منيح لحتى تجانسوا، وبلشت لف الملفوف ما ورجيتكم مراحل السلق لأنه خلص يعني معروفة، ما بيطول عليكم الفيديو. صرت أحاول إنه لفهم شوي صغار. هلا هون بالبداية لما كنت عم بصور كانوا عم بلفهم يعني بحيث إنه كذا لفة ياخدوا، بعدين صرت لفهم إنه يكونوا أرق، يعني يا دوب لفة، يعني لفوا لفة ونص. هيك ما بياخدوا وقت بالسوا، وبنفس الوقت شكلهم بصير كتير أحلى وطعمتهم أطيب. وبينما أنا عم لفهم كنت حاطة اللحمة على النار، اللي بدي حطها تحتهم لحمة بعظمه. عم اسلقها يعني تقريبا نص سلقة بس لحتى أشيل الزفرة منها، ومشان أقدر أطبخ الملفوف فوقها وتستوى معها. فبالبداية حمستها شوي مع زيت نباتي، عفوا زيت زيتون، على الوشين لحتى الزفرة ما كتير يطلع لزفرة يعني. وبعدها ضفت لها المي السخنة وشلت كل زفرة عنها وحطيت لها المطيبات، وتركتها تستوى نص استواء مثل ما قلت لكم لحتى تكمل استواءها مع الملفوف ولما بدي احطه. وهون بلشت بصف الملفوف وحطه معاهم كمان توم، بيعطي نكهة كتير طيبة. أنا حطيت راس كامل غسلته حطيته مثل ما هو. وبعدها حطيت لهم من مرقة اللحم وملح، والحمض آخر شي بضيفه. وزاد عندي شوية حشوة فطلعت من القرع اللي ماما عملت لي اياه مونة المنشف، الله يطول لي بعمره يا رب. فهيك حطيتهم بمي سخنة بعد ما غسلتهم كم دور بمي باردة، بعدين حطيتهم بمي سخنة نقعتهم لحتى يطروا عندي، وحشيتهم كتير بيطلعوا كمان طيبين مع هاي الأكلات. وهون ضغطتهم وخلص يعني جاهزين. آخر شي قبل ما يستووا تقريبا بشي ربع ساعة أو قبل ما أسكبهم بالأحرى بحط لهم نعنع وحمض، كنت عاصرة هيك تقريبا شي ليمونتين كبار وحطيتهم عليهم، وهيك كان جاهز. كنت حاطة كمان بسفلة طنجرة صدر فروج لزوجي بيحبوا معاه. وهيك كان شكل المحشي، طعمته خيال خيال، كتير كتير طيبة وأسهل من لف ورق العنب، وطعمه كتير قريبة كمان. الحمد لله رب العالمين، الله يتقبل مننا صيامنا ويرفع عنا عملنا ويديم علينا النعم يا رب ويحفظها من الزوال. هون شوفوا الملفوف ما شاء الله دايب ذوبان، مثل ما قلت لكم ما تلفوه كتير طبقات كتيرة، والرز من جوا مفلفل والحشوة غير شكل واللحمة كمان مستوية. كل شي كان ممتاز. شوفوا هون التوم أنا هذا بعشقه معاهن، اللي بيكون محطوط صحيح يعني بيكون محطوط حبة كاملة. ومعها عملت صوص اللبن مع الثوم وملح وضفت ونعناع وضفت له عصرة ليمون، كتير عطى نكهة طيبة. هذا كصوص معاه يعني مثل الورق العنب لما بنعمله. وهيك والله. بالنسبة للتنظيف في عندي النشافة من تقريبا من لما ولدت، قبل ما أولد وقت كنت عم أعمل التنظيفات تبعول البيت تبعول الأجهزة الكهربائية الكبيرة بالبيت، فكنت عملت لها تنظيفة بس ما صورت لكم إياها وقتها. فمن وقتها ما كنت عاملة تنظيفة هيك ممتازة لهلا. تقريبا بعد كل وجبة إجباري نحنا لازم نفضي درج المي منها، ونفضي الوبر اللي بيكون عالق بهي المصفاية الفلتر. فهذا بشكل يعني
روتيني ورا كل وجبة تقريبا. بس في التنظيف العميق اللي هو لجوا بعد الفلترين اللي بيكونوا محطوطين، وتنظيفي هيك مسحة إلها من برا ومن جوا وهاي القصص. فبلشت فيها بالبداية، شلت هاي الأوبار كلياتها وكبيتها وحطيتهم هدول على جنب لأغسلهم. وشوفوا هون الكوارث اللي كانت موجودة قديه، يعني في فلترين ومع ذلك شوفوا قديه بيطلع وبر لقلبها من جوا. طبعا هاي الأوبار ضروري نحن ننظفها كل فترة هاي الأماكن لحتى ما تصير تعطي ريحة بشعة للغسيل، بتعطي ريحة رطوبة يعني. فهون بلشت شيلهم وامسح من برا ومن جوا هيك مسحة مرتبة. كنستن اول شي بمكنسة الكهرباء لحد اللي ما قدرت توصل له، يعني ما قدرت تدخل لجوا كتير، فكنستهم فيها. بعدين الباقي كلياته صرت امسحه بايدي كمان على قد ما قدرت اوصل، لانه المكان ضيق شوي. فحاولت هيك بمعلقة ادخل وهيك شغلات، فما كتير مشي الحال للاخر، بس يعني بالطرف الفوقاني كلياته نظف. عم حاول انه فكها من تحت، بس بصراحة ما قدرت، وزوجي ما كان موجود بالبيت فخفت انه انزعه، فانه حاولت على قد ما بقدر نظفها بايدي. وهون شلت الدرج هذا كلياته كمان، فضيت المي منه، هذا طبعا برا كل غسل اجباري لازم نفضيه. وقمت هذا الفلتر وكمان نظفته مع باقي الفلاتر. هون هاي الفرشاية مخصصة لإلن مشان دائما نفرشيهم فيها وننظفهم فيها. فمثل ما شايفين نظفتهم هيك تنظيفة مرتبة، وتركتهم على جنب لحتى يصفوا وينشفوا فوق منشفة قبل ما ارجعهم على النشافة مكانهم. والدرج كمان غسلته ورجعته مكانه، وهيك كل شي صار تمام ورجعتهم محلهم. شوفوا هيك النظافة بتشرح القلب. مسحتها كمان هيك من برا مسحة مرتبة، وهيك صارت كلياتها نظيفة وأمورها تمام التمام. ولهون بيكون خلص الفيديو اليوم. أتمنى تكونوا حبيتوه واستمتعتوا فيه، وإذا حبيتوه رجاء ما تنسوني من اللايك والاشتراك وتشاركوا القناة والفيديو مع أصدقائكم لحتى تكبر قناتي فيكم. وهلأ راح أترككم مع مشاهد من مدينة طرابزون، المدينة الساحرة اللي أنا بعشقها بتركيا. عن جد جمالها مو طبيعي، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وهذا التصوير تصوير بابا، الله يخلي لي إياه ويطول لي بعمره. وإن شاء الله راح أشوفكم بفيديوهات تانية، فيديوهات أكتر وأكتر عن هاي المدينة. بشوفكم فيديوهات جديدة، يا رب تضلوا بألف خير. باي باي.